أنا من صغرتي ما فتحت عيني إلا رعى الغنم. الله أقوى أقوى غنمي كم لقيت من عصاتي أتفرعن علي ظلم وانزل بها شد العذاب. غير لما نعودي بالغبر ما قدرت أذود عنها أنت الزواخذ أطيبها وأنا واقف أتفرج عليه وأنا وقعت توقي عين الأموت محمل بندقية ولا يا ما بقلبي ودي أشبك بدا وقتله واخذ الديب يعوي نصر واخذت غنمنا بالتلاشي قالوا الديب يهزم على سد وانت زيت وجبت سد والاسد قض راس الديب لكن غدا من بكر جايع ولا لابد له في كل الاحوال من شي ياكله راح يفطر على وحده وعشيه وحده من غنمنا والغنم غلقت يا ليث ما عاد غير انت وانا اذبحه كيف انا لو اقدر اذبح ذبحت الديب قبله والله يا ديب انا يذكرك بالخير حتى وانت ذيب الاسد كان حلالي وامس ما عينه الا في كتوبي يفترسني عشية بعض الايام ولا فجره